جالسة قبل. شكرا لكم. La recette ديالك شنو كانت بالضبط؟ مكرونيه بالبيض. صحة وراحه، félicitations. الشيك ديالك درهم. وبالنسبة la recette ديالك المدفونه، voilà، صحة وراحه. واللي الطبق ديالها كان هو سلطة ميموزا، و la valeur ديال الشيك ديالك هو 6000 درهم. صحة وراحة. وصلنا، قررنا نوصلوا للنص. دابا حنا في المرتبة السادسة. غنعيط على الدكتورة أسماء، والشيك ديالك بقيمة 7000 درهم، والوصفة ديالك ذكرينا بها الكبة المغربية. صحتك، félicitations. حنا مازال في هذا النهار الاحتفالي، وصلنا للمرتبة الخامسة. ذكرنا بالوصفة مرة أخرى، la tarte citron، la tarte بالحامض. بصحتك وراحتك. الجائزة ديالك بقيمة 8000 درهم. صحة وراحة. حاج بقى هنايا. صورة تذكارية. برافو. المرتبة الرابعة اللي هي هدية بقيمة 9000 درهم. صحتك وراحتك. والوصفة ديالك كانت هي أومليت بالخضر والبيض. طبقة الثالثة. المرتبة واللي صوبت الطبق ديال شنو سميتيه؟ كويرات ديال الثلج بالفواكه الجافة والتمر. بالصحة والراحة. هدية بقيمة 10000 درهم. الطبق ديالها العش ديال السبانخ بالبيض، والهدية ديالك بقيمة 15000 درهم كتسلميها. تربح بالمركز الأول، واللي غادي تكون انت كلاسيتيها الأول. ça tombe bien، حيت هي أصلا اللي غتاخذ الرقم الأول، اللي غتكون الفائزة ديال لطيفة من مراكش. صحة وراحة. عندنا بقات تما، بقات تما. زيد السلام عليك يا الوصفة ديالك يا لطيفة كانت هي وصفة أنا هشام. أنا هشام. les galettes بالبيض والكفتة والخضر. شكرا بزاف، تبارك الله عليك. وحتى انا راه داخل كنصور وهو ما بقاش بان ليا. ورسميا راه في حاجة بين 3600 حاجة. السلام على الله يا الزينة. ماشي بعدا. الله ما الأولاد، وأنا كرئيس لجمعية وطنية لمنتجي الاستهلاك كنوعدهم على أننا من جهتنا غنبقاو نقلبوا عليهم، وغادي نبقاو ان شاء الله بحول على تواصل معاهم، وغادي ننظموا لهم زيارات كيف قلنا للضيعات باش يعرفوا هاد المهنة ويعرفوا هاد البيض كيفاش كيتنتج. وانا كنشكر الجميع، كل اللي جا اليوم ضيف عند الجمعية الوطنية لمنتجي بيض الاستهلاك، وجا ضيف عند الفيدرالية بمهنيه لقطاع الدواجن، انا كنرحب به. وبالمناسبة انا بغيت نخليها حتى الاخير، الرئيس ديالنا والكبير ديالنا السي يوسف العلوي اعتذر على الحضور اليوم نظرا لانه مسافر على برا، راه تيبلغ لكم السلام جميعا. وبإذن الله واحد الصورة جماعية الاخوات مع لجنة التحكيم.